هاد l'arbitre توشاوه ودا دراهم، ولا ماشي دراهم بروماولو promotion، soit باش يروح la Coupe du monde، soit حوايج واحد اخرين. هذا هذه رسمي. و le 21 نظن هم على بالهم واش صرا، كي الفيفا كي الكاف على بالهم كاع واش صرا في الماتش، وعلى بالهم باللي l'arbitre دار واش حب. ايه le 21 possible. وشنو كي نقول لك كولينا في الفيفا و ايدي ماي تاع la CAF اللي حكم l'arbitrage وكولينا تاع الفيفا على بالهم باللي l'arbitre ظلم الجزائر. Oxymètre SP 100، مقياس الأكسجين والنبض باستخدام الأصبع، ضروري خاصة لمرضى الكوفيد 19. شاشة كبيرة لقراءة سهلة ومريحة. العلامة السويسرية، متوفر في جميع الصيدليات ومحلات بيع المستلزمات الطبية. DMCM، المتخصص في استيراد المعدات والمستلزمات الطبية والموزع الحصري للمنتوجات الصحية لعلامة روزماكس السويسرية. للمزيد من المعلومات اتصل بالرقم التالي أو زر صفحتنا على الفيسبوك.